الآن ندخل إلى صلب موضوعنا اللي هو الثيرد كونديشنال اللي هو if clause type 3. if clause type 3 أعزائي المشاهدين أحباء الطلبة، لازم يعني نركز على بالفورم على الاف كلوز ايش بيجي معها والمين كلوز ايش بيجي معها. يعني في الاف كلوز تايب 1 كان عندي simple present وكان عندي future will زائد verb 1 أو كان. في الاف كلوز تايب 2 كان عندي simple past زي bought وكان عندي would أو could زائد verb 1. طب يا ترى في اف كلوز تايب 3 الفورم كيف راح يكون شكلها؟ يعني لما أشوف الفعل أنا كيف بدي أعرف إنه هاي if close type 3 مش 1 ولا 2؟ نشوف شو بده يصير معنا. if close type 3 شوف الفورم عندك في ال if close بقول لك استخدم past perfect. شو يعني past perfect؟ past perfect يعني had زائد verb 3. يعني خذ لي had زائد verb 3 من buy، يعني لو صرفت buy بتقول buy bought. احنا بناخذ bought الثالثة هاي مش الثانية لأنه الثاني simple past. إذا had زائد تصريف ثالث هذا بنسميه past perfect. إذا في الاف كلوز لازم نستخدم had وتصريف ثالث. في المين كلوز بالسابق استخدمنا مع F2 would و verb 1. الآن نضيف have، لازم نقول would have والتصريف الثالث. بعود أعيد في الاف كلوز تايب 3 حيث الفورم وفي الإثبات بنقول had زائد تصريف ثالث. في المين كلوز would have زائد تصريف ثالث. إذا الشكل هذا أي جملة بشوف فيها تبدأ بإف وبشوف فيها had وتصريف ثالث والمين كلوز would have وتصريف ثالث، هاي بتكون if close type 3. النفي بسيط جدا. النفي had بصير hadn't would بصير wouldn't بس، لا في عنا didn't ولا don't ولا doesn't. يعني had حطنا لها not would حطنا لها not صارت منفية. هذا بالنسبة لشكل if close type 3. نشوف examples أكثر. If you had told me about the problem yesterday I would have helped you. لاحظ عندي هنا في yesterday حاطها بالأحمر أنا. ال if close type 3 لازم نستخدم الماضي. يعني بمعنى آخر عندما أتكلم عن if close type 3 لازم يكون عندي الزمن ماضي. ممكن yesterday، ممكن last week، ممكن last year، لازم زمن ماضي. لاحظ من حيث التركيب عندي had تصريف ثالث في ال if close had told. في المين كلوز صار عندي would have وتصريف ثالث من helped أخذنا helped الثالثة. مثال آخر if I hadn't slept on the ice last week. ملاحظ بالأحمر حاط لك last week أيضا عشان أبين لك إنه ال if close type 3 لازم تستخدم بالباست. I wouldn't have broken my arm if I hadn't slept had وتصريف ثالث مقابله في المين كلوز would have وتصريف ثالث. طبعا هاي الجملة منفية. جملة أخرى if the weather had been nice yesterday، كمان yesterday عندنا had وتصريف ثالث اللي هو been. طبعا been هي التصريف الثالث من is والماضي was were والتصريف الثالث been. طبعا ممكن يكون عندنا أيضا التصريف الثالث من am been والتصريف الثالث من are been. يعني been هاي التصريف الثالث من am و is و are. أعيد الجملة هاي if the weather had been nice yesterday we would have gone to the zoo. عندي في الاف كلوز had وتصريف ثالث، المين كلوز would have وتصريف ثالث. الآن نيجي لاستخدام third conditional usage، استخدام if close type 3. if close type 3 في الواقع بيختلف
استخدامه عن if close type 1 و if close type 2. نعيد استخدام if close type 1. معلش بنظل نعيد لأنه الإعادة فيها إفادة. if close type 1 قلنا إذا نستخدمها إذا في احتمال الحدث يحدث، احتمال أشتري سيارة وبالتالي احتمال أروح مكة. if close type 2 في استحالة في الحاضر أو المستقبل إني أشتري سيارة وبالتالي استحالة إني أروح مكة. إذا الاستحالة في if close type 2 بتكون إما في الحاضر أو في المستقبل. ركز معي الآن. في if close type 3 الاستحالة كانت في الماضي. الاستحالة كانت في الماضي، يعني كان من المستحيل إني أشتري سيارة أمس أو الأسبوع الماضي أو الأسبوع أو الشهر الماضي، وبالتالي كان من المستحيل إني أروح مكة. إذا أنت تتكلم عن نوعين من الاستحالة: استحالة في الحاضر والمستقبل وتعبر عنها باستخدام if close type 2، واستحالة في الماضي وتعبر عنها باستخدام if close type 3. هذا ملخص سريع وبسيط. إذا الآن إحنا لازم نستخدم مع if close type 3 الباست. عشان هيك بالجمل السابقة كنت حاط بأحمر، يمكن لاحظتوا إنه في عنا yesterday وعنا last week وعنا يعني last year وهكذا. لازم يكون في عنا شيء يدل على الماضي. نأخذ أمثلة أكثر. In truth and in the past I didn't have a car. يعني في الواقع أنا ما عندي سيارة، ما كان عندي سيارة، وهذا بالماضي، وهذا بالحقيقة إنه ما عندي سيارة. طيب if I had bought a car، لو كان عندي سيارة الأسبوع الماضي I would have driven to مكة. لاحظ I would have driven to مكة، كنت يعني سافرت على مكة أو سقت إلى مكة. إذا عندي if type 3 بتعبر عن استحالة العمل في الماضي. لاحظ عندي last week، وبالتالي استحالة اللي هو شراء سيارة، وبالتالي استحالة الذهاب إلى مكة. إذا عندما تتكلم عن شيء مستحيل في الماضي، كان مستحيل في الماضي، تستخدم if type 3 اللي هو بتلخص في الاف كلوز had وتصريف ثالث، وفي المين كلوز would have وتصريف ثالث. إذا الماضي التام للتعبير عن استحالة حدوث شيء في الماضي. الصورة هاي طبعا انتم شفتوها مع if close type 1 ما كان عليها اكسات لانه كان في احتمال. شفتوها ب if close type 2 وكان عليها اكسات. طب شو بتختلف if close type 2 عن هاي؟ انه في if close type 2 كنت كاتب لكم هنا tomorrow لانه استحالة حدوث الشيء في المستقبل. الآن نفس الصورة استحالة حدوث الشيء في الماضي last week، وبالتالي الجملة if close type 3 if I had bought a car I would have driven to Mecca. If I had bought a car last week I would have driven to Mecca. معناته أنا لا اشتريت سيارة ولا ذهبت إلى مكة الأسبوع الماضي، ولا عندي أصلا أي احتمال. عندي استحالة إني أشتري، كان عندي استحالة إني أشتري سيارة وأذهب إلى مكة الأسبوع الماضي. نأخذ أيضا على مثال آخر على الوذر. If the weather had been nice yesterday we would have gone on a trip. بالنسبة للرحلة in truth and in the past the weather wasn't nice yesterday and we didn't go on a trip. شو معنى الجملة هاي؟ يعني if the weather had been nice yesterday يعني لو كان الجو يعني أمس جميل لذهبنا. وهذا بتتكلمها
عن شيء كان مستحيل أنه أمس الجو يكون جميل، ممكن في رياح خمسين، ممكن كذا، وبالتالي كان مستحيل أن نذهب للرحلة.